اكبر، الله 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 اكبر. الحمد لله، الحمد لله يا ريس، الحمد لله. عندكم كم سنة ساكنين هنا؟ زمان كم يعني؟ قريبين نحن في البلد دي، اقدم ناس. 30 سنة. 50 لما جا كسر يعني قبل 50 سنة، لما جا عندنا الروز البقاع دي كانت 50، الروز كان كده مفقودة كده، كان ثابتة لما السلجه ما وقعت السنة دي. ما عملتوا احتياطات انتم؟ هذا ثاني ما بيجي. والله يا اخي نحن ما عملنا احتياط، بعدين بس مضرين الرواكيب عاملين هنا وحياتي قفلت علينا، قفلت المويه علينا والله. سوق النسوان والرواكيب والله ما والطرومه كانت تجينا. والورش البيجاي، ومن يوم 15/6 ما في غرفة بتاعت عمليات جات في سيول ولا في زول ولا اي حاجة. قبل 5 يوم جا سيل هنا، جانا الرايد بتاع الدفاع المدني قال لي حمشي اجيب ناس يكسروا الزلط. قلت له في علبة بتاع التفريغ هنا، ما جو. فتح واحد كراعه مفتوره، عنده ورشه هناك في كوريك، فضل مويه هو الفاصل ما بين الزلط شرق وغرب، وللان نحن ما شفنا حاجة. من امبارح قالوا الغاسه جات، لا مشمع لا بطانيه لا اي حاجة، ترى قاعدين في شمس هنا، والليلة الخميس، الليلة الخميس والجمعة والسبت.